يا هلا والله بالشباب، اليوم فيديو جديد ان شاء الله. اليوم عندنا vlog جديد ويا Lyft و Uber. اليوم الفيديو هو عبارة عن تحدي انه اني اشتغل 8 ساعات ونشوف ايش قد راح نسوي بنهاية هذا اليوم. خلوكم ويانا للاخير حتى نشوف ايش قد راح نسوي. بسم الله، هسه راح نروح اونلاين وننتظر اول طلب يجينا حتى ناخذه. اجانا اول order 12 دولار. Thank you. You're welcome. Have a good day, sir. You too. طبعا اليوم المنظر خرافي، يعني هيك منظر الغيوم والاشجار شيء. Just off your seat. I drive a Mercedes. So I. Just for free. Okay, so I subscribe. Okay. It helps you. I know. Okay. Have a good day. You as well.